دكتور خالد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. معلش يا دكتور خالد، قبل ما حضرتك تبدأ بس حضرتك فاتح الكاميرا ولا؟ مش باين عندكم ولا ايه؟ لا مش باينه حضرتك. مش باين الكاميرا خالص، باين عندي. اقفل تاني وافتح تاني. لسه برضه؟ نعم حضرتك لو تحب حضرتك تدخل وتخرج مرة تانية try again. طيب حاضر. ماشي اتفضل. مش عارف والله، أنا فتحتها كذا مرة. ممكن كده الصوت، كده الصورة واصلة؟ نعم هي الصورة اتغيرت حضرتك، بس أعتقد يمكن من عندنا we have to allow for video. دكتور محمود لو تحب حضرتك تحاول كده، بس ممكن عشان الوقت الدكتور يبدأ ونحاول إن شاء الله نهتم بموضوع الكاميرا بعدين. هو الكاميرا عندي مفتوحة والصوت مفتوح. طيب ماشي أنا هشوفها دلوقتي إن شاء الله. ماشي معاك أدهم إن شاء الله، هشوف إن شاء الله. ماشي طيب نبدأ. اتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم اشرح لنا صدورنا ويسر أمورنا، اللهم آمين. وأنا في غاية السعادة أنني ضيف هذه الليلة على إخواني وأحبابي في بلدة أخرى قد تكون بعيدة من حيث الزمان والمكان، لكنها قريبة من حيث القرب بين المؤمن والمسلم وأخو المسلم. فليس بين المسلمين يعني أزمنة مكانية، ليس بين المسلمين أزمنة ولا أماكن بعيدة. ربنا سبحانه وتعالى جعل المؤمن يشفع لأخيه المؤمن بعد أن يلقى ربه سبحانه وتعالى بعد الموت. يعني الموت لا يفصل بين المسلم والمسلم. جاء في تفسير ابن كثير أن علي بن أبي طالب قال في تفسير قول الله عز وجل: أخوان مؤمنان وأخوان مسلمان. في تفسير قول الله عز وجل: الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. قال: أخوان مؤمنان وأخوان كافران. أما الأخوان المؤمنان فقد مات أحدهما، فلما رأى من نعيم الله ما رأى قال: اللهم إن أخي فلانا كان يأمرني بالخير وينهاني عن الشر، اللهم إن أحييته بعدي. الصوت واصل كده؟ نعم يا دكتور اتفضل. يس. اللهم إن أحييته بعدي فلا تحرمه مصيرا مثل هذا المصير. اللهم إن أحييته بعدي فاحفظ عليه دينه، وإن أمته بعدي فلا تحرمه مصيرا مثل هذا المصير. والرسول صلى الله عليه وسلم يقول: والذي نفسي بيده لو أن رجلا بالمشرق أحب رجلا بالمغرب جمع الله بينهما يوم القيامة. فليس هناك حدود بين المسلمين لا في الزمان ولا في المكان. هذه نقطة. النقطة الثانية: الأصل في سنن الحياة التغيير. الله عز وجل يقول: يقلب الله الليل والنهار، ويقول سبحانه وتعالى: وتلك الأيام نداولها بين الناس. أقول هذه الآيات وهذا المعنى لأدلل على أن
حركة التغيير الإنساني في الكون، أن يكون فلانا أو فلان هذا مغترب وبعيد، أو اغترب في لحظة من لحظات حياته هو وزوجته وأولاده، إنما هو يطبق سنة من سنن الله عز وجل في الأرض، إن ربنا سبحانه وتعالى يعيد تدوير العالم، ويعيد الناس اكتشاف وتوزيع أرزاقهم، وتعمر الأرض بشكل جديد، وينتشر الدين وتعارف الأمم والشعوب. فهذا من حكمة ربنا سبحانه وتعالى. وليس هناك نبي إلا وهاجر، استوطن بلد غير بلده. سيدنا إبراهيم عليه السلام ولد في العراق، وانتقل منها إلى مصر، ومن مصر إلى فلسطين. سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم ولد وعاش في مكة ومات في المدينة. سيدنا لوط عاش في العراق ومات في الأردن. سيدنا يعقوب، سيدنا يوسف عليه السلام، كل الأنبياء تقريبا هاجروا من بلدانهم إلى بلدان أخرى. فالذي يعيشه المغتربون هي حالة حضارية طبيعية الله عز وجل اختارها للكون حتى يتحرك، لا يعني يلبث على حالة واحدة. والصحابة كانوا في حجة الوداع 124 ألف صحابي، مات منهم في الجزيرة العربية ودفن 10,000، و114 ألف منهم دفنوا في أصقاع الأرض المختلفة. فسنة التغيير سنة قائمة إلى يوم القيامة. وفي خلال 100 سنة العالم كله تغير، ظهرت بلاد واختفت بلاد، بل ظهرت قارات يعني اختفت أو أوشكت أن تختفي قارات. سبحان مغير الأحوال. أقول هذا الكلام كمقدمة حتى لا نعيش كثيرا في نفسية أو بنفسية المغتربين أو نفسية الترانزيت. نعيش بهذه النفسية، يعيش بعضنا عشرات بل مئات السنين وهو يعيش بنفسية المغترب البعيد بشكل مؤقت، أو يمكن حتى لو بشكل دائم. لكن حتى وإن تغير المكان، وإن تغير العمل، وإن تغيرت البيئة الحياتية، إلا أن نفسه نفس مغترب، يعيش بنفسية المغترب وليس بنفسية المقيم. نقطة أخيرة في هذه النقطة قبل أن أدخل في موضوع الأولاد وأولادنا في الغرب، وهو أن لله عز وجل حكمة في انتقال البشر من مكان إلى مكان، بل في انتقال غير البشر. الله عز وجل يقول سبحانه وتعالى: وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. أي أن ربنا سبحانه وتعالى يعلمنا أن الورقة التي تسقط أمام الشجرة أو خلف الشجرة إنما تسقط لحكمة. ربما سيطيرها الريح إلى مكان معين فتصبح سمادا لأرض معينة، أو تأكلها حشرة معينة أو حيوان معين. كل حركة في الكون لحكمة يعلمها الله عز وجل. فإذا علم المغتربون أو المسافرون أو المقيمون في أي بلد هذا المعنى، فيسهل عليهم الأمر ويعلم أنهم ينفذون مراد الله وحكمته. وعليهم أن يقرأوا حكمة الله في أنفسهم، أنه سبحانه وتعالى لم يخلقهم عبثا، ولم يأذن لهم بالذهاب إلى هذه الأماكن عبثا. إنما الكون كله يتحرك حسب مراد الله وحكمته. فأنت في هذا البلد، وأنا في ذاك البلد، وهي في ذاك البلد، وهو في ذاك البلد، إنما نعيش حكمة الله في أنفسنا. وعلينا أن نقرأ هذه الحكمة حتى نستفيق سريعا من فكرة أننا نعيش على هامش الأماكن التي نعيش فيها، أو نعيش في حالة ترانزيت إلى أن يتغير وضع ما هنا أو وضع ما هنالك. جزاك الله خيرا دكتور. الأخ بيطلب من حضرتك تحاول تفتح الكاميرا مرة تانية. بعت لحضرتك invitation يعني invite invitation accept حضرتك تفتح الكاميرا. حضرتك حاول كده مرة كمان. So إن شاء الله I'll be super brief. So
Dr. Hamdi opened actually by praising Allah subhanahu wa ta'ala, of course, and sending peace salutation upon his messenger, sallallahu alayhi wasallam. And then he proceeded to say, yes, we might be far in distance, but we are close, given our Islamic bond, our sense of purpose, and the message that unifies all of us. And then he mentioned that Ali ibn Abi Talib, may Allah be pleased with him, commented on the verse in the Quran, which Allah subhanahu wa ta'ala says, the friends on such a day, the day of judgment, are sworn enemies except those who have the consciousness of Allah subhanahu wa ta'ala. He mentions that those who actually remembered each other, you know, in their absence. If the brother is not present, his brother makes dua for him, especially on this very particular day when he attains the levels of Jannah. And then says that change is an assured sunnah of Allah subhanahu wa ta'ala. It is the path and the way that Allah subhanahu wa ta'ala has established, and people are constantly subjugated to this sunnah of Allah subhanahu wa ta'ala, always in a state of motion. He said, like every prophet performed some type of migration. He mentioned Yusuf alayhi salam, Ibrahim alayhi salam, and Muhammad sallallahu alayhi salam. And then he mentioned those who are, you know, in the migrated with the Prophet ﷺ, the magnitude of the body of the Sahaba reached close to 124,000, but only 10,000 who stuck around. The rest actually went to the different lands. So every 100 years, there's always a state of change. Allah subhanahu wa ta'ala, you know, changes and moves and affects things to be different. So we should not live with the mentality and the mindset and the worldview of a stranger, but rather embrace this change that Allah subhanahu wa ta'ala has bestowed upon us, and know that there is a wisdom. Even the leaf that falls, you know, on the ground, swept by the wind, it goes in a different direction. There is a wisdom, assured wisdom that Allah subhanahu wa ta'ala has. So therefore, we should always search for the purpose that Allah subhanahu wa ta'ala, for which he permitted us or allowed us to be in a certain place at a certain time. There is a benefit, and it's our quest, you know, that we need to fulfill. So with this, inshallah, Doctor said that he'll go into his topic, which is raising kids in the West. تفضل يا دكتور. النقطة الثانية، الصورة ظهرت دلوقتي ولا لسه؟ تمام يا دكتور، تمام والله. ظهرت كده؟ طيب تمام. النقطة الثانية، كيف تعامل السابقون أو التجربة الأقلية المسلمة وسط أغلبية غير مسلمة؟ هل هي تجربة جديدة على العالم أو على المسلمين؟ تجربة ليست جديدة، بل على مر التاريخ كانت في مراحل كثيرة هي الأصل. يعني المسلمون ظلوا في الأندلس لعشرات السنين هم الأقلية، والمسلمون ظلوا في مصر لعشرات السنين هم الأقلية. وهذا المشهد يتكرر على مر التاريخ، ليس بدعا من الناس. والمسلمون في هذه الأثناء، في هذه المراحل التاريخية، كان أمامهم يعني خيار من ثلاث: إما أن ينعزلوا، وهذه تجربة فاشلة سيما في الزمن الحديث، ينعزلوا عن العالم الذي يعيشون فيه، وإما أن ينخرطوا انخراط بلا حدود من مفهوم ثقافة القطيع، وهذه كذلك يعني لم تصلح. والخيار الثالث أن هم ينخرطوا مع المجتمع مع أخذ بعض المناعة التي تحافظ عليهم أو تحفظ عليهم دينهم ومعتقدهم وأخلاقهم. وهذه هي التي يعني اختارها المسلمون الذين عاشوا في وضعية الأقلية. كان في بعض الخسائر، لكن كان وراءها مكاسب كثيرة، زي مثلا المسلمين في الحبشة، كانوا حوالي 80 شخص، 80 رجل أو امرأة، عاشوا في بلد كاملة غير مسلمة، مجتمع منفتح متحضر عن المجتمع المكي كثيرا جدا عما كانوا يعيشون فيه. انخرطوا مع المجتمع وعاشوا في مدة طويلة بأمر من النبي صلى الله عليه وسلم، ومع ذلك يعني عادوا بعد حوالي 12 سنة، من سنة 8 من البعثة إلى سنة 7 هجرية، عادوا وقد أثروا في المجتمع تأثيرا كبيرا، وتأثر بعضهم بنسبة قليلة تأثيرا أقل أو تأثرا أقل، زي مثلا عبيد الله بن جحش، واحد من ال80، عجبوا الوضع والبلد والحالة الموجود فيها،
وشرب الخمر وبعدين عجبته الديانة وارتد، نسأل الله العافية. لكن ال 79 واحد انخرطوا مع المجتمع بحالة من زي ما قلت المناعة، التقارب، البيئات، المناخات اللي عملوها لنفسهم اللي هنتكلم عنها بعد شوية، فعادوا من المجتمع الذي كانوا فيه وقد أثروا فيه أكثر مما تأثروا فيه. مسلمين في ماليزيا كانوا قليلة جدا من أهل اليمن، المسلمين في إندونيسيا كانوا قلة قليلة برضو من أهل اليمن أو من أخلاط العرب، دخلوا هذه البلاد، عاشوا فيها عشرات السنين، ذابوا في هذه البلاد بالإسلام وأدخلوا أهلها الإسلام، فلم يعيشوا فيها بنفسية الخائف أو المرتعش، إنما عاشوا فيها بنفسية من يحمل خيرا لا يعرفه أو لا يحمله هذا المجتمع. يأتي السؤال السادس، ودي كلها مقدمات اللي أنا عايز أوصل له: هل وضع المسلمين دلوقتي في الأماكن التي هم فيها أحسن من ذي قبل؟ أنا بقول أيوه. بقول أيوه لعدة أسباب، منها إن الأعداد تغيرت، التكتلات السكنية ونسبة المهاجرين زادت، المجتمعات المسلمة بطقوسها ومعتقداتها ومراكزها الإسلامية زادت، العالم تقارب وانفتح على بعضه فعوض كثيرا من غربة المسلمين. هناك تغير يحدث في العالم نتيجة هذا القرب، ثم نوعية من يهاجرون الآن. كان زمان في شريحة معينة هي اللي بتهاجر للدراسة مثلا، عدد للابتعاث مثلا، للتجارة مثلا، أعداد قليلة ورايحة بنوعيات معينة بأهداف معينة. الآن أصبحت الأوطان المسلمة العربية وغير العربية ترمي الغرب بفلذات الأكباد. الآن أصبح يعني عدد المثقفين، عدد الواعين، عدد الفاهمين اللي عندهم طموحات وأفكار وآمال، أثرت هذه الجاليات التي سافرت حتى أصبحت الآن يعني لها باع ولها حضور في المجتمع الغربي، وهذا ما نلحظه كثيرا. الآن أصبح يعترف بهم بأعيادهم، مناسباتهم، بأماكنهم، بتجمعاتهم، فأصبح المسلمون الآن كوضع أفضل كثيرا مما كانوا عليه من ذي قبل. جزاك الله. So Dr. Hamdi also proceeded to say that, Muslim minorities in general, they basically have three choices to make. If we take the example of Muslims in Abyssinia, current day Ethiopia, for example, 80 of them over the course of 12 years, they lived in this foreign land, and it wasn't always good news. There was at one point 1 out of the 80 could not survive this transition. So Muslims in general were a minority, whether it's in Malaysia or in Egypt and other Muslim majority, current day Muslim majority countries. So the three choices basically are isolation, assimilation, or integration. So isolation is just people who have nothing to do with the societies and the communities in which they live. Assimilation is the idea of just losing identity altogether and just giving into whatever is happening and following the crowd. And integration is basically trying to affect, but with the ideals and the principles that Islam teaches and the prophetic tradition. So with this, the question, Dr. Hamdi says that the status of Muslims is by far better now in the West. Statistically speaking, the numbers have changed. The numbers have increased significantly, because of globalization. People are connected thanks to technology and so on. The type of people, who are actually coming to the West, truly the cream of the crop, and the very learned, and some of these immigrants are really good in terms of their subject matter expertise in different fields and so on. So clearly there is a great deal of hope and aspiration. جزاكم الله خيرا. إذا الكلام عن الدخول لموضوع الغرب وأهلنا في الغرب، أولادنا في الغرب، من منطلق الأمان ومنطلق الآمال أكثر الآن من منطلق الخوف. لأن كل ما بنيجي، يعني أنا استمعت لعدة محاضرات كثيرة قبل أن أتكلم معكم الليلة في هذا الموضوع، فوجدت كثيرا من المتحدثين يتكلمون من منطلق
أن هذه أرض سوء، وأنه يعني ينبغي أن نأخذ أولادنا في أحضاننا ليل نهار، وأننا ينبغي أن نعض على أنفسنا بالنواجذ. أعلم أن الوضع الأخلاقي أو الوضع البيئي والحياتي، وهتكلم الوقت عن ما جمعته من هذه الأوضاع، ليس سهلا على الإطلاق، لكن أقول أن التغير الذي طرأ على الغرب ووضع المسلمين الآن في الغرب يجعلني نتكلم من منحى بنائي وليس منحى دفاعي، من منحى أمل وليس منحى خوف، لأن الغرب الآن يعني في حالة إفلاس حضاري وأخلاقي كما نشاهد ونعلم، والمسلمون ما زالت مادتهم، مادة حياتهم، مادة معتقدهم ما زالت وفيرة وكثيرة. فعشان كده الأمر أنا أرى أن الدخول إليه من هذا المدخل هو الذي أريده، رغم ما سأقوله من بعض المخاطر التي قرأتها تجميعا من غير، إلا أننا ينبغي ألا نتعامل مع وضعنا بنفسية المرتعش. خلاص، هذه أرض ساقنا الله إليها في ظرف ربنا سبحانه وتعالى قدره، سواء في أمر الحروب أو أمر الثورات أو فقدر ربنا أن المسلمين يهاجروا إلى هذه البلدان، القديم منهم والحديث، ويعيشوا في هذه البلاد. ينبغي أن نتعامل مع الأمر تعاملا غير التعامل الذي نسمعه كل حين، أمر التخويف والأمر وصعوبة الأمر. أنا أقدر أن الأمر صعب، وأتكلم بعد شوية عن أمر أولادنا، لكن الأمر ليس بهذه الصعوبة الآن بعد كل ما ذكرته من آفاق التواجد الإسلامي في الغرب. المسلمون على قلتهم هل يستطيعون التعاطي مع الأمر بنفسية التغيير لغيرهم، لا تغييرهم هم أنفسهم؟ يعني أنا أقول أن المسلم متى وجد في نفسه اعتزاز بدينه ونفسية من يحمل خيرا لهذه البشرية يستطيع أن يغير. يعني يغير مش بس ابنه ولا بنته زي ما العنوان بتاعنا أبنائنا في الغرب، لا، يغير المجتمع المحيط به. أنا أذكر أن قرأت أن المالديف مثلا، جزر المالديف، غيرها شخص واحد من الوثنية إلى الإسلام. يحكون أن رجلا جاء إلى جزر المالديف فوجدهم يعيشون حالة من الوثنية المتخلفة، وطقوس متخلفة زي طقوس بعض المصريين زمان، عروس النيل وغيره، كانوا عندهم زي عشة كده على البحر، ويلقوا فيها كل ليلة أو كل ليلتين أو ثلاثة أجمل بناتهم لأحد الجن ولا أحد من يدعي أنه من الجن، وكانوا يجدوها بعد يوم ولا يومين مغتصبة وممزقة يعني. فقال لهم أنا بعد ما دخل البلد ولم يجد مسلما غيرهم، قال لهم أنا ممكن أدخل مكانها وما يحصل لي حاجة. قالوا له لا، اللي بيدخل راجل مش ست مش راجل. قال لهم دخلوني، لو لقيتوني حصل لي حاجة خلصتوا مني، لو ما لقيتونيش حصل لي حاجة يبقى أنا يعني ريحتكم من هذا الذي تخافونه عشرات السنين. ودخل يقرأ القرآن ويستعين بالله عز وجل. ثاني يوم لقوه بخير، ثالث يوم بخير، رابع يوم بخير. فلما سأله شيخهم أو زعيم قبيلتهم ما الذي يعني أبقاك لنا بعد ما كنا نسمع عن ذاك الوحش الكاسر ولا الغول الذي لا نعرف له شكلا ولا كنها؟ فقال كنت أقرأ القرآن. فقال له وما القرآن؟ فتلا عليه بعض القرآن، فأسلم زعيمهم ثم أسلم الشعب كله، حتى أصبحت المالديف الآن 100% مسلمين بفضل الله سبحانه وتعالى. فالمسلم أينما ذهب أينما كان يستطيع أن يغير من المكان الذي هو فيه، ما دام يحمل في نفسه الشعور بأنه يحمل مشعل الهداية للعالمين. الدكتور عبد الرحمن الصميط حضرت له محاضرة رحمة الله عليه، قال ذهبت إلى أمريكا في بلد يعني وضعها غاية في التأخر يعني، وبعدين قلت لهم أنا عايز أروح المقبرة المعزولة هناك دي وراء النهر. قالوا له ليه؟ قال لهم عايز أروح لنفسي، في نفسي حكمة يعني عايز أتأكد منها. فمنعوا لأنها مقبرة قديمة مليئة بالثعابين والحيات،
فلما يعني رفضوا اقترى رجلا، خد واحد منهم أجير وذهب به إلى المقبرة، فوجد في المقبرة أول قبر مكتوب عليه هذا قبر فلان ابن فلان من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. فالصحابة ذهبوا إلى الأماكن الموحشة، الأماكن البعيدة الغريبة التي لا ينطق أصحابها بأي لغة إلا لغة قراهم أو بلدانهم أو قبائلهم، ومع ذلك غيروا في هذه البلدان حتى أصبحت دولا كاملة مسلمة بفعل واحد أو اثنين أو ثلاثة أو أربعة. فنحن عندما نذهب إلى هذه البلاد كل العوامل الآن معنا، اللغة موجودة، الأعداد تتزايد، العالم بيتقارب، المسلمين بيتكتلوا، المراكز الإسلامية بتنتشر في كل مكان. لا يبقى إلا الإنسان الذي يحمل في نفسه الشعور بأن عنده ما ليس عند غيره من أسباب الهداية. So briefly, Dr. Hamdi said it's you know, the conditions in the West for Muslims are not less challenging than other places. Clearly there are issues, and there are definitely problems and so on, but our perspective and mindset need to change. We need to have the perspective that yes, we can, if we do the following verses, no, we cannot do something because such and such. We need to embrace this idea of it's important for us to see in ourselves the ability to affect change, with fully understanding that yes, there are issues and problems and challenges that we need to face and overcome. So whenever Muslims give the example that when Muslims went to the Maldives, which is very distant and far islands, basically thousands of miles away from the typical Muslim heartland, they had these pagan rituals, and there was always some kind of a female sacrificial occasion that takes place and so on. However, a Muslim went to the Maldives, and he was able to actually talk people into reading the Quran during this very ambiguous and very sort of like ritualistic time, when they performed this pagan habit of sacrificing a human being for the gods and so on. And he read the Quran, and he was able to convince the leader of the tribes there and many Muslims, so much so that 100% of the people in the Maldives are Muslims nowadays. So the same could be said for many of the companions. It's also noted that a person went to a far and distant land and asked to visit the cemetery, an old abandoned cemetery, and found one of the graves of the companions of the Prophet ﷺ there. So the idea is we need to be aware and mindful of all these different challenges. However, we truly need to embrace the idea of yes, we can, and we need to understand how we are going to manage this process of change and transition. جزاكم الله خيرا. طبعا بعض يمكن يقول انت يا دكتور بتتكلم بنفسيه من لم يرى الغرب، وان كنت انا شفت الغرب اكثر من مره وشفت ما حدث فيه، او ما سادت فيه من قيم واخلاقيات. يمكن جماعه معظمها اقولها عشان اقول او اصل لمعنى انني لا اتكلم هذا الكلام من فراغ، انما اتكلمه بعدما اطلعت على الغرب واقعا وقراءة. في الغرب التحرر من كل القيود الدينية والقيمية الموجودة في الشرق، والانطلاق الكامل نحو الشهوات ومقاومة الفضيلة باسم الحرية، وانتشار الإلحاد والشذوذ وإطلاق العنان للغرائز وجعلها أمر طبيعي ما فيهوش عيب، غياب قيمة الأسرة أو تغييبها بالتدريج، البيئة الغالبة هي البيئة الموحشة وغيرها استثناء. عشان كده أولادنا بيشعروا بالغربة بين أقرانهم إلا أن يتشبهوا بأقرانهم، في هزيمة نفسية تجاه ما يجدونه تقدما بشريا عندما يتحرروا من قيود الدين والأخلاق، بينما بلادهم الأصلية بهذا التخلف مع وجود الدين. في الغرب في ضعف للسلطة الأبوية في سن معينة، تقنين ذلك سواء في المجتمع أو في المدرسة. في الغرب في انشغال الآباء بشكل كبير من أجل الحصول على المال اللي يستطيع به إنه يعيش أسرته وأولاده، ففي انشغال شديد للآباء من أجل توفير لقمة العيش، وأحيانا بيكون الانشغال أزيد من اللازم. في الغرب في غياب العائلة الممتدة، أعمام وأخوال وأجداد،
بنسبة كبيرة. يعني نمط الحياة سريع، لا يعطي فرصة للإنسان عشان يتأمل. النظام التربوي الغربي قائم على تربية الأولاد على الاستقلال بنفسهم وانسلاخهم من الحوض الاجتماعي من سن مبكرة. مناهج دراسية وما فيها من غسيل للأدمغة ودمج الأولاد في المجتمع وأفكاره وزعزعة الأفكار والمعتقدات، في اعتناء بالعقل على حساب النقل إلى آخره. يعني فعشان كده أولادنا عايشين بين وضعية من حيث الشكل صعبة جدا، لكن من حيث المضمون أكيد في حاجات يعني بتؤكد هذه الأشياء وصعوبة البيئة. في حاجات زي ما قلت بتخلينا نقول إنه في أشياء مقابلة الإفلاس الحضاري الغربي واحتياج الإنسان الغربي للروح المسلمة، في حرية لممارسة الشعائر، في حرية للإنسان، في اتساع زي ما قلنا رقعة الوجود الإسلامي في الغرب وزيادة الحواضن المسلمة في الغرب وزيادة المؤسسات كما ونوعا ونوعية المهاجرين زي ما قلنا وزيادتها. بتقول إن في شيء من الحاجات الإيجابية أمام الكثير مما ذكرته من سلبية. لكن عشان أدخل في النقطة الخاصة بموضوع التربية، هذا الأمر الذي ذكرته من أشياء صعبة جدا على أولادنا، صعبة جدا على مجتمعاتنا المسلمة اللي عايشة في الغرب. وأنا هنا هتكلم عن الأولاد لأن الكلام في الأساس كان عشان أولادنا. فبقول إن الكلام عن أولادنا في هذه البيئات التي ذكرت يأخذ 3 أبعاد: شق خاص بالوالدين الكلام معهم، شق خاص بالأولاد والدخول في عالمهم، وشق خاص بالمجتمع والتعامل معه. النهارده إن شاء الله هتكلم عن الشق الخاص بالوالدين وما يحتاجانه للحفاظ على أولادهم في هذه البيئات التي ذكرت بعض عيوبها منذ قليل. هبدأ دلوقتي إن شاء الله، بس بعد أخونا ما يقول الجزء الأخير اللي أنا كنت بتكلم عنه يعني إن شاء الله. Yes, very briefly. So Dr. Hamdi said, look, I'm not oblivious of the issues in the West. I'm fully aware. I've actually visited the West. I come to see firsthand some of the ills of, the societies in the West and so on. So I could list a number of things, the issue of, extreme liberalism, that the fact that, there's an absolute, acceptance to the fulfillment of all desires without, measure and particular accountability. There is definitely a lack of family, extended family, of course. The curriculums in the schools are definitely pushing, kids away from religion and ideals and morals and so on. The context, the realities of a situation would come at the very expense of the text, the scripture guidance and so on, that the values that are taught in, divine text and so on. And then, of course, the moral values in general are deteriorating. On the other hand, there are definitely, advantages, and there are definitely positives that we could see, from Western societies. Clearly, the freedom of religion, the increase in terms of numbers and types, of different institutions, and so on and so forth. A list of good things that we could also, mention here. Therefore, I would like to focus my lecture today on 3 particular aspects. 1, the parents. 2, the kids and the children. 3 is the society itself and the communities in which we exist. For this particular lecture, he is going to focus on the parents, and he is going to share a message with them. عشان كده أنا الكلام الأول عن الوالدين بتكلم في بعض ما يخصهم في أمر هذه التربية، عشان يبقى إعذارا الله سبحانه وتعالى ما يبقاش كل الكلام عن المجتمع ومكتسبات المجتمع ومخاطر المجتمع. في شيء احنا بنقدمه لأولادنا مهم جدا الوالدين ياخدوا بالهم منه. هذا ما يخصهم أمام رب العالمين قبل أن يلقوا بالتبع على المجتمع. المجتمعات فيها ما فيها، لكن سيحاسب الله عز وجل كل إنسان وحده. سيحاسبني كأب، سيحاسب زوجتي كأم، سيحاسب العم والخال، سيحاسب كل فرد على حدته. لكن العوامل الثانية بعد ما يعني أفرغ جهدي أنا كشخص أو كأب وأم، هذه نكلها إلى الله سبحانه وتعالى، ربنا يعيننا عليها. الأمر الأول اللي أنا بطلبه من الوالدين في الذين يعيشون في هذه البيئات
إن إحنا أولا نكون على يقين بأن الهداية بإيد رب العالمين والصلاح بإيد رب العالمين. تنطوي على هذا المعنى قلوبنا، لأنه كم من مسلم كان يعيش في بلاد المسلمين وأصبح كافرا، وكم من كافر كان يعيش في بلاد الكافرين وأصبح مؤمنا. مراد هوفمان وروجيه جارودي كانوا عايشين في بلاد وفي أسر وفي حياة كلها مش مسلمة، لكنهم آمنوا واهتدوا. والشباب اللي ألحد في الفترة الأخيرة عندنا في بلاد المشرق يعد الآن بعشرات الألوف، رغم أنهم لم يكونوا في البيئات الغربية، في وسط عوائلهم وفي أحضان آبائهم وأمهاتهم انسلخوا من دينهم. فلا بد وأن يكون داخلنا شعور راسخ ان الهدايات بايد رب العالمين سبحانه وتعالى. وانا قلت من شويه عبد الله بن جحش، هذا عبيد الله بن جحش ابن عمة النبي صلى الله عليه وسلم وزوج السيده ام حبيبه رمله بنت ابي سفيان، وصحابي من قدام الصحابه، ومع ذلك ارتد عن دينه وهو بين اصحابه في الحبشه. فاول امر، هذا الامر مهم جدا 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 علشان نكل الأمر في الأساس إلى ربنا سبحانه وتعالى، لأن كتير من الناس بيبقوا عايشين يعني في حالة تردد. طيب أنا إيه اللي جابني؟ بالذات لو لقى بعض التغير في ابنه أو في بنته، طب أنا إيه اللي جابني هنا؟ طيب ما كنت قعدت، خلاص هو ربنا قدر لي المجيء. مفيش مجال لموضوع إن أنا يعني آخد وأدي في الأمر، بالذات اللي رسخت أقدامهم وخلاص بقوا جزء أو مكون من المجتمع الموجود. فالامر ده لا ينبغي ان انا اقعد اعيش فيه طول عمري، هذا امر مقدر اعيشه يعني وانا اؤمن به، ثم التفت لما وراءه من بقيه الامور. الامر الثاني من الحاجات المخيفه على اولادنا في الغرب مش الشارع بره بقدر ما البيئه المضطربه. الازواج او الاباء والامهات اصحاب البيوت العنكبوتيه اللي هي عامله زي بيوت العنكبوت، الشجار المستمر والمشاكل المستمرة. احنا عندنا إحصائية هنا في الشرق إن أكثر من حوالي 87% من أبناء البيئات المضطربة طلع عندهم مشاكل نفسية أو عقلية أو سلوكية. وده في الشرق اللي فيه المسجد والأذان قريب والعم والخال وأبناء العم وأبناء الخال. فكيف بالغرب الذي الأم والأب فيهم حياة الولد؟ فلما يعيش الولد في هذه البيئة المضطربة يتمنى اللحظة التي يخرج فيها من هذه البيئة المضطربة عشان يروح المجتمع بره ينهشه عقائديا وأخلاقيا. وكل ما يزداد الاضطراب كل ما الولد يتشوق مبكرا للخروج من هذه البيئة. وأنا على علم بأن الآن هذه الإشكاليات كثرت كثيرا في الغرب. مشكلة التنازع الزوجي والمشاكل الزوجية كثرت كثيرا، فأصبح الآن البيئة مفرخة لأن أولادنا يبقوا ينتظروا أو يتحينوا الفرص عشان خاطر يروحوا للشارع والأماكن اللي بره البيت اللي احنا أصلا بنبقى خايفين منها. فعشان كده أنا بقول لكل أب وأم يكفون أنفسهم في أمر الأولاد. مش هينفع الولد كل يوم أو الأولاد كل يوم يشوفوا يعني منظومة من التناسل والتشنج والشد والجذب والسب كل يوم يشوفوا هذا الامر، وبعدين مطلوب منهم ان هم يتقال لهم هذا هو المجتمع المسلم المصغر الذي يحميكم من المجتمع غير المسلم المكبر او المعظم. فبالتالي الامر بيبقى فيه اشكاليات كبيره جدا. الاب والام عليهم ان يفهموا ان امر مشاكلهم ليست مرتبطه بهم فقط طالما عندهم اولاد، لا، مرتبطه بالاولاد اللي بيشوفوا الحاجات دي حتى من سن صغيره. من سن صغيره الاولاد بيجي لهم اشكاليات نفسيه واخلاقيه وذهنيه، ويطلعوا مرضى نفسيين نتيجه ان هؤلاء الناس المسمين بالاباء والامهات اللي هم مصدر السكينه بالنسبه لهم عايشين في شركاء متشاكسون كما قال ربنا سبحانه وتعالى في المعنى يعني
ليل ونهار في هذه الحالة. فبالتالي الأولاد بيروحوا فين من هذا يتمنوا اليوم اللي يخرجوا فيه من هذه البيئة. فيا كل أب ويا كل أم، خلي بالكم أنتم في الغرب تمثلوا المحضن التربوي الأول والأساس لأولادكم. ما ينفعش يبقى يعني أنا طبعا بقول كلامي من خلال يعني ما أراه وأسمعه وأعلمه والإحصائيات اللي بتظهر هنا أو هناك. فالبيوت المضطربة تخرج أبناء مضطربين يتشوقون للشوارع وللخروج لعالمهم الخاص. يبقى احنا عجلنا بهذا الأمر. ثم النقطة الثالثة، المجتمع الغربي في مجمله كمجتمع مادي مجتمع قاسي. والنقطة دي برضه مرتبطة بموضوع علاقة الوالدين ببعضهم اللي هتفرخ أصلا علاقة بأولادهم. المجتمع القاسي يحتاج إلى حنو، لأن المادة محتاجة روح. لا علاج للمادة إلا الروح، لا علاج للجسد إلا الوجدان. فالأولاد قبل أن يخرجوا كبارا لهذه البيئة القاسية عليهم أن يمتلئوا حنوا وعطفا وحنانا. عشان كده بقول إن الآباء والأمهات عليهم المسارعة لإصلاح ما بينهما علشان يغمروا أولادهم بالعطف والحنان. الأولاد اللي بيطلعوا من بيئة حانية عطوفة بتلاقيهم أصلا عندهم مناعة داخلية ضد حياة المادة الخارجية، ودي مجربة حتى عندنا هنا في الشرق. البنت اللي بتطلع شبعانة من بيت أبوها حبا وحنانا وقربا يبقى عندها مناعة ضد المجتمع الخارجي من الوحوش اللي بتنهشها في مدرستها ولا في جامعتها بعينيها ولا مغازلتها ولا مطاردتها. فبتصبح شبعانة من هذا الحنو، من هذه المادة التي يراودها بها الشاب في الجامعة ولا في المدرسة عن نفسها. فاللي بيشبع في البيت بيبقى شبعان بره البيت، بيبقى صعب التجاوب مع الوضع الخارجي. لكن البيت اللي مليان قسوة وشدة وانشغال عن احتضان الأولاد والقعدات الأبوية والنظرات الأبوية والبسمات الأبوية والقصص الأبوي واللمسة الأبوية قبل النوم وبعد الصحيان وبعد الرجوع من المدرسة وبعد كل هذه الغيابات لهذه الروح بيؤدي إلى أن الأولاد يطلعوا من بيئة قاسية إلى بيئة قاسية، من بيئة جافة إلى بيئة جافة. فبتحدث لهم كتير جدا مما يخاف ويحذر عقباه. تفضل حضرتك. Jazakallah khairan. So very three crucial points that Dr. Hamdi mentioned. Actually, he said first and foremost that we need to be of the conviction, the understanding, the belief that guidance comes from Allah and only comes from Allah. You know, Roger Grody, I think he mentioned, and Murad Hoffman were Westerners who came into Islam, who did not grow up in a Muslim majority family, were not affected by these Muslim ideals in their early age, and so on and so forth. And we have people who actually grew in Muslim majority countries and so on and so forth, and they actually leading these movements of secularism and so on and so forth. So with this, we need to be of this conviction. And he said that it's very important that we know this actually happened during the times of Prophet ﷺ, where a companion abandoned his Islam, was actually married to a female companion as well. And that very companion actually abandoned his Islam and the message of Islam. So no family, no society, no person is immune against something like this. So first of all, we need to carry this conviction. The second point that he mentioned, that it's very, very important for us to understand that these frail, weak, broken homes, they are going to definitely affect the kind of kids that are coming out of these homes. So it's important for us that we understand as parents that we don't represent ourselves in the West. We represent our very own message, our own deen, and the philosophy and the message of Islam, not just the fact that we are two individuals who happen to be married to each other in a Western society, but to the contrary, we are the nucleus. We are the small experience that Islam presents to our kids
in this foreign land. Therefore, we should not, let our kids choose between, this non-Muslim embracing society out there and our Muslim society or Muslim sort of experience in the family as parents that is completely like frail and broken. So my appeal to the parents, that be mindful that you present more than yourselves, more than the person that you're married to and the person that you happen to raise a family with. So the third point, which is very important, that by definition Western societies are materialistic. They embrace substance, they embrace materialistic ideals and so on. And so the idea of making sure that we have our kids fill up literally on emotions, feelings of love, support, embrace, affection, that physical touch is very important, making that connection and listening. All this stuff would help our kids to be well armed, prepared in order to navigate these harsh societies by nature, very materialistic societies by nature, particularly in the West. شكرا سيدنا. النقطة الرابعة المهمة في أمر الوالدين، كان يعني أمر أساس في موضوع الحفاظ على أولادنا في الغرب، هو موضوع القدوة الأبوية. بمعنى أن الأب والأم يكونوا قدوات لأولادهم بالذات في مقتبل عمرهم، في سن التأثر بالوالدين بشكل أكبر، يعني الطفولة المبكرة والمتوسطة وجزء من الطفولة المتأخرة. الولد والبنت بيتأثروا كثيرا بالأب والأم بشكل طبيعي في أي مجتمع. في المجتمعات الغربية بتزداد التبعة على الوالدين، لأن الولد بيرى الإسلام في شخص أبوه وأمه، هم دول المسلمين شايفهم. ولما يرى في انفصال وانفصام ما بين سلوك الأب وما بين ما يأمره به أو يكلمه عنه، فبيبقى في شيء من التناقض داخله، وهذه بتكون بذرة الكره للإسلام في شخص المتربي. الآباء والأمهات اللي مش بياخدوا بالهم من بعض حتى الحركات والسكنات، زلات اللسان، الأقوال والأعمال المختلفة. إحنا بالنسبة لأولادنا عاملين زي الثوب الأبيض. أولادنا في الغرب بنتحمل مسؤولية نصاعة هذا الثوب إلى أبعد مدى، لأن عمل رجل في 1000 رجل خير من قول 1000 رجل في رجل. قبل ما أخرج إليكم الآن كان عندي محاضرة كنت بتكلم عن يعني بقول موقف في تأثير الأبوين في أمر القدوة ونظر الأولاد إليهم. فبقول موقف حصل، يعني دايما أذكره في هذا الموضع، من أحد أصدقائنا يعني شاف بنته وهي بتصلي بتتهز كده، فقال لها يعني خليكي مطمئنة في صلاتك مستقرة، لأن ربنا سبحانه وتعالى أمرنا بالاطمئنان والسكينة في الصلاة. فقالت له يا بابا أنا بشوفك وأنت بتعمل كده. فقال لها بتشوفيني أنا؟ قالت له بشوفك وأنت بتعمل كده. فراح لزوجته قال لها أنا بتهز وأنا بصلي؟ قالت له من يوم ما اتجوزتك وأنت بتهز وأنت بتصلي. فالأب هو بيتحرك حركة عفوية، لكنه لا يعلم أن الحركة العفوية عند الأولاد ليست عفوية، إنما تلتقط في اللاواعي. فالأب عندما يقطع كل شيء ويذهب ليصلي، الولد من هو صغير يعلم أن هذا الوقت ليس ملكا لأحد، إنما هو وقت الله. فيذهب الأب ليصلي وتقف الحياة في البيت من أجل الصلاة هو والأم، فيخرج الولد بنفسية أنه يعلم أنه عندما يؤذن المؤذن أو يدخل وقت الصلاة هذا ليس وقت يصلح فيه الكلام أو اللعب أو مشاهدة المباراة أو الفيلم أو ما إلى غير ذلك. عندما يجد يعني والده يتكلم مع والدته بصوت منخفض أو بطريقة مهذبة محترمة، فيرث الاحترام من هذا الحوار الذي يدور بين أبيه وبين أمه. وزي ما قلت الآن في زمننا هذا القدوات مش بس على مستوى الوالدية، على المستوى الحياتية. الناس جميعا الآن يؤمنون بما يرونه أكثر مما يسمعونه أو حتى ما يبث فيه من معتقد. الآن الغرب المتعطش لأخلاقنا
كثير منهم يدخل في ديننا لسمت أو سلوك، كذلك أولادنا يتشبثون بديننا لهذا السمت وذاك السلوك، بالذات الأب والأم عايشين مع أولادهم 24 ساعة، فبيشوفوا سلوكهم وهم قبل ما يناموا وبعد ما يصحوا من النوم، وسلوكهم هم بياكلوا وهم بيشربوا وهم بيتكلموا مع بعضهم وهم بيصلوا وهم بيتعاملوا مع جيرانهم وهم، فالأولاد بيخرجوا هم عندهم قناعة بحب هذا الدين والارتباط به والتعلق به في شخص والديهم دون أن يتكلم الوالدين بحرف. ولعلي يعني أذكر وتذكرون القصة اللي ذكرها الدكتور محمد راتب النابلسي حفظه الله، قصة الراجل بتاع الباص اللي كان بيركب، سائق الباص اللي كان بيركب معاه كل يوم إمام المركز الإسلامي في محطة من المحطات، في مركز إسلامي الإمام المركز بيركب. فجي في يوم من الأيام دفع الأجرة الإمام هذا يعني، وبقيت يعني بقية بعض سنتات كانت المفروض انه يرجعها للسائق، فرجع للكرسي بتاعه والسائق ينتظر ما سيعود من هذه السنتات من هذا الرجل المسلم اللي هو قدوة أصلا، اللي هو إمام المركز الإسلامي. إمام المركز الإسلامي هم إن هو يطنش الموضوع ده، كلام فاضي، كم سنت فمش هياخد باله منهم. ثم أن الله هداه، لأنه قبل ما ينزل رجع في كلامه وأعطى الرجل الكام سنت وقال له خذ أنت ليك عندي كام سنت. فقال له أحسنت، كويس إنك رجعت الفلوس، أنا كنت أعمل لك الموضوع ده على شكل اختبار، لأن الحقيقة كان نفسي أجي أقعد معاك في المركز الإسلامي تكلمني عن الإسلام. فلما هممت بهذا الأمر قلت أعمل له اختبار بسيط يعني في أمانته. فلما لقيتك أمين قلت كده خلاص أروح أسمع منك، لكن لو ما كنتش رجعت الحاجة دي كنت خلاص سأصرف نظر عن هذا الموضوع. إمام المسجد لما نزل من الباص أغمى عليه وقال جملة تقطع القلب يعني، قال كنت سأبيع الإسلام بعدة سنتات. كان هيضيع الإسلام في نظر واحد غير مسلم بعدة سنتات. إحنا كتير من الآباء والأمهات بيضيعوا الإسلام ويبهتوه في نفوس أولادهم بعدة تصرفات، بعدة إجراءات. هذه الإجراءات اللي هي على شكل سلوكيات بيعملوها مع بعض كل يوم، إما أن تتسبب في أن يحب الولد الإسلام أو أن يبغض الولد الإسلام في شخص هذا أو ذاك. وإحنا في مجتمع الصحابة مثلا، الرسول صلى الله عليه وسلم راح المدينة متأخر، لكن تخيلوا مثلا معاذ ومعوذ لما راحوا يقتلوا أبو جهل، سألهم عبد الرحمن بن عوف أنتوا ليه عايزين تقتلوه في غزوة بدر؟ قال لهم واحد فيهم قال له لقد علمتني أمي أنه كان يؤذي النبي صلى الله عليه وسلم. خلاص كلام أمه مصدق بالنسبة له، فخرج وهو مشحون يريد أن يقتل أبا جهل. فكتير من أولادنا بيخرجوا مشحونين مفعمين بحب الإسلام لأن أمه كانت قدوة في هذا الحب، أو يخرجوا مفعمين بالنفور من الإسلام لأن أبوه وأمه عايشين حالة تنافر وتضاد في شخوصهم بين الإسلام كشعائر ومعاني وبين الإسلام كسلوك وممارسات. هذا الأمر مهم جدا، إن لم نلتفت إليه مبكرا بيضيع على أولادنا كتير جدا جدا من إقبالهم وحبهم للإسلام. فالأب والأم رسولان للإسلام في بيت ولدنا وابننا أو ابنتنا من حيث لا يشعرون أو من حيث يشعرون. So very important point. It's an issue of credibility. As a matter of fact, the very credibility of us as parents, it lies in the role that we play. We are role models by default for our kids, by nature, that Allah subhanahu wa ta'ala has made it such a way. So we have to lead by example. We cannot have discrepancies between what we say and what to do in terms of behavior. You know, these are the very ideals that we're trying to teach our kids. We have to make sure that we live up to them first before we actually teach them to our kids, because they observe and they see and they could conclude for themselves whether or not this is an authentic behavior, this is a credible behavior,
behavior that's worth emulating and following. So father, for example, if he's witnessed by his kids that he stops everything that he's doing when the salah time comes in, is basically establishes credibility with his kids. They understand without him having to lecture them that yes, the time of salah is very important. So, and so on and so forth. There are a number of examples that Dr. Hamdi actually mentioned, and then he says that the wife to a husband, the husband to a wife is basically an example for their kids to follow if they decide to establish a behavior that is, authentic enough. Their kids are going to witness and embrace this. And he says this doesn't stop. This is a 24/7 behavioral experience that we all have to come to accept and embrace. Number 5, he mentioned, one of the scholars, that there was a person, actually was a bus driver in the West, actually went to test one of the imams of the Islamic Center. So he gave him, when he paid the fare, he did not pay in, did not give the change back. So he said, the bus driver said, I want to test this man, this person of esteem and clergy of a masjid and so on. And then he, when he almost neglected, the imam almost neglected to give the change back. But at the very last minute, he says, here are a couple of pennies that I owe you, for the ride that I haven't paid. And he says, this was a test for you. So the imam actually almost fainted. And he said, I have almost come to sell out Islam, almost come to shortchange Islam because my behavior, almost did not comply with the teachings of Islam. So therefore, also he mentioned that, in the Battle of Badr, one of the Sahaba said that basically his, zeal and vigor for the battle is informed by the information he received from his mother. So the mother was a source of credible information and authenticity. And that is the way that we need to really, the standard that we need to establish for ourselves. So the appeal is, you are messengers as parents for Islam. Make sure that you safeguard this credibility and this authenticity in your behavior in order for your kids to follow and emulate. تمام، نكمل ولا كده فات ساعة؟ نكمل على كده ولا حسب ما تشوف الشيخ؟ أنا كده جاهز برضو أكمل. لو حضرتك تتفضل تختم إن شاء الله ونستكمل المرة القادمة بإذن الله. طيب، يعني عودنا على بدء بقول إن المدخل الأساس في أمر أولادنا في الغرب هو البيت، والبيت هو الذي بيده يعني كثير من المعطيات، لأن البيت ليس فقط أب وأم. البيت في الدعوة للإسلام في شخوص الوالدين، في كل المعاني في شخوص الوالدين، في كل الأخلاق والقيم في شخوص الوالدين. فالأمر عند الوالدين ليس هينا ولا سهلا. عشان كده أختم بموقف بسيط عندنا في كتب التراث. أن سعيد بن المسيب رضي الله عنه وأرضاه وجد رجلا لا يحسن صلاته في المسجد يعني، فقال ما أرحمني بأولاده، يعني يا قلبي عن أولاده، يا شفقتي على أولاده. فقالوا ولما؟ قال منه يأخذون ومنه يتعلمون. فالصلاة الوحشة دي سيصليها 4-5 أولاد في البيت. فقال ما أرحمني بعيالي أو بأولادي. كذلك لما بيبقى الواحد بيشوف أولادنا في الغرب بيقول يا رب كل إخواننا أخواتنا في البيوت يكونوا بيقدموا لأولادهم إسلام وأخلاق ودين وتربية قويمة عشان يخرجوا لنا حاجة صالحة تغير من هذا المجتمع الأحسن بإذن الله سبحانه وتعالى. جزاكم الله خيرا على حسن الاستماع. ولو في أي أسئلة فيما يخص الموضوع اللي قلناه فتفضلوا. لو اخواننا عاملين حسابهم الأسئلة، لو مش عاملين حسابهم في الأسئلة يبقى نخليها المرة الجاية بعد ما نكمل العنصر بتاع البيت والأولاد. So so in conclusion, Dr. Hamdi mentioned that one of the major tabi'in, the followers of the companion Sa'id ibn Musayyib, he says, when he saw a man that does not pray well, he says, what a pity that I feel, how sad do I feel over, his kids, the fact that they are going to emulate this behavior, this kind of not very, good prayer that they're going to take after
their father. So with this mindset, inshallah, we'll move to conclude. And I don't know if there are times for questions, but I'll stop here, inshallah, and that would end our translation. جزاكم الله خيرا كثيرا. شكرا دكتور. جزاكم الله خيرا، نلقاكم على خير ان شاء الله سبحانه وتعالى. دكتور محمود تفضل جزاكم حضرتك. الله خيرا. كان في سؤال بس سريعا، هو سؤال واحد. الأخت بتسأل الأخت الكبيرة في مقام الوالدين في موضوع القدوة. طبعا القرآن الكريم وضع الأخت في موضع الأم، بل وضعها في موضع يمكن أشد من موضع الأم. عندما ذكر قصة أخت سيدنا موسى عليه السلام، ربنا سبحانه وتعالى ذكر في القرآن أن الأم طلبت منها فقط أن تقتص أثره، فقال وقالت لأخته قصي، يعني اقتصي أثره، وعرف راح فين. الأخت لأن هي بالنسبة لها تعتبر أم تانية لأخوها، راحت مشت ورا الصندوق وعرفت وصل لحد فين ودخل القصر وحصل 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 وحصل، ولم تسترح حتى أعادته إلى أمه كما قال ربنا سبحانه وتعالى فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن. فالأخت الكبيرة في موضع الأم حالا ومآلا، دي حقيقة، بالذات لو كان فرق العمر كبير. فالأخوات والإخوان الكبار في البيوت يخلي بالهم، لأن عيون الصغار دائما مرهونة بالكبار. أختنا بتقول يعني نعيد الولاء والعناصر، فأنا مش عايزة، هل في مجال ولو دقيقة يعني؟ اتفضل حضرتك بعد إذن أخونا شريف يعني إن شاء الله. اتفضل حضرتك يا دكتور، اتفضل. الليكتشر is recorded for everyone's benefit إن شاء الله. So المحاضرة مسجلة إن شاء الله. So maybe you could send it after. اتفضل يا دكتور. إن شاء الله. طيب طالما مسجلة خلاص يبقى الأخت تزعلها، وإن كنت برضه عشان ما تزعلهاش أقول بسرعة حاجة كده، إنه أنا اتكلمت مقدمة عن الهجرة وتغير البلدان، وهذه سنة كونية عاشها الأنبياء والمصلحون والملايين المسلمين على مر التاريخ. واتكلمت ازاي تعامل السابقون مع يعني مع كونهم اقليه في وسط اغلبيه غير مسلمه، وهذه هتلاقيها موجوده في الكلام. وبعدين اتكلمت عن وضع المسلمين، هل هو احسن في هذا الزمن، المسلمين في المغترب يعني بالذات في الغرب، احسن الان ولا قبل كده؟ لا، الوقت احسن كتير لاعتبارات كتير، يعني منها زي ما قلت تغير يعني زياده الكتل المسلمه والتكتلات المسلمه، التجمعات المسلمه، نوعيه المهاجرين، وجود المناشط والمراكز، في اشياء كتير تغيرت في عالم المغتربين في الغرب بالذات. وعشان كده ده بيخلينا لا ندخل على الموضوع بخوف زي الاول، لا، في آفاق لوجود المسلمين في الغرب. اتكلمت عن بعض المخاطر بتنقل الينا في موضوع يعني فيما يخص المسلمين في الغرب، وعدتها وحصرتها. وبعدين اتكلمت على ان هذه الاشياء كذلك في آفاق للخير اللي موجود. وقلت ان هندخل بقى على موضوع اولادنا ونتكلم عن، وقلنا ان في 3 مؤثرات في موضوع الاولاد: مؤثر البيت، مؤثر الاولاد نفسهم واحتياجاتهم وطبيعهم وما نريده منهم، ومؤثر المجتمع. وقلت هبدا معاكم في موضوع البيت والوالدين، وبعدين نبقى نكمل بقيه المؤثرات ان شاء الله سبحانه وتعالى. جزاكم الله خيرا وتقبل الله يا منا. دكتور، ربنا يبارك في حضرتك يا رب ان شاء الله. هو تنبيه بسيط لاخواننا اخواتنا، ان شاء الله السبت بعد القادم في تمام الساعه 3 بتوقيت نيويورك، بتوقيت 10 بتوقيت مكه المكرمه ان شاء الله باذن الله تعالى. يعني في نهايه اللقاء كده يعني بنشكر استاذنا الدكتور خالد حمدي ان شاء الله، ومنتظرينه في اللقاء القادم ان شاء الله باذن الله تعالى. سعيد جدا يا استاذنا. اخونا شريف بقى ان شاء الله يعني اتفضل بقى ان شاء الله لو في عنده اي حاجه يتفضل. جزاكم الله خيرا يا دكتور، بارك الله في حضرتك ونفعك بك دائما، ربنا يفتح عليك. الترجمة مهمة عشان في بعض الشباب بيحضروا. hopefully those who have attended and they benefit from the lecture inshallah will make sure that I'll send a summary of the lecture to Dr. Mahmoud inshallah, and hopefully you could post it on Facebook. Also we're live on Facebook, so between the recording here that will be shared and the Facebook live and hopefully also the lecture, we'll send maybe a summary of it inshallah, we'll post it. So جزاكم الله خيرا مرة أخرى، بارك الله فيكم.
جزانا وإياكم، شكر الله لكم. شكر الله لكم جميعا إن شاء الله الله. على خير إن شاء الله. جزاكم الله، مع ألف سلامة، في رعاية الله وأمنه. مع السلامة. الله مع السلامة. في رعاية الله، مع السلامة. سلام. سلام الله.